مساكم الله بالخير، معكم أمين التاجر. في احتمالية وايد عودة أن ربعك المبرمجين يشتكون من الأوادم اللي ميودين السيرفرات في أشغالهم، صح ولا لا؟ هذين الأوادم نسميهم الأوبريشنز، وربعنا اللي يطورون نسميهم الديفلوبرز، وفي بينهم حرب تاريخية من قدم التاريخ. طبعا أنا مصختها قلت لكم قدم التاريخ، بس أقصد من فترة وايد طويلة. الفكرة شنو؟ أن عادة المبرمجين هم الأشخاص اللي يبون السولوشنز والحلول اللي يبون يشغلونها في الشركات، في المحلات اللي نتكلم عنها والمحلات الحكومية. والأوادم اللي ميولين السيرفرات اللي نسميهم الأوبريشنز شغلهم الشاغل يتأكدون أن السيستمز مالتهم تشتغل بدون أي مشاكل. فكل واحد من هذين الجماعة عنده صدق أسباب الحقيقية أن ما يبي يصير مشاكل في مجاله. الديفلوبرز يبون يخلصون أشغالهم، يبون يسلمون أشغالهم، والأوادم اللي ميولين الانفراستراكشر أو الأوبريشنز يبون يضمنون أن ما تحط أنت شيء يخرب لهم كل شيء ويداومون في الويكند. وهذا الشيء حده أقدر أتفهمه أنا كآدمي اشتغل في مجال الاي تي. لكن شنو المشكلة؟ أن هذا الموضوع بدأ يعيق الشركات في أن هي تسوي لها حلول جديدة، في سوالف أن مثلا يجيبون سولوشنز مفيدة حق الكاستمرز مالينهم. وشفت هاي الشغلة أنا بعيني. يعني وصلنا مرحلة الحين احنا في البحرين، طبعا من تجاربي السابقة، أن لين يجي لك مثلا ديفلوبر يبي يحط شغلة داخل النظام اللي نسميه البرودكشن، تشوف الجماعة مالت الانفراستراكشر، جماعة الاوبريشنز يتهاوشون وياك انه سبهم، مع ان الواقع مختلف. هو جاي بيحط سولوشن، لكن بعد في نفس الوقت انا ما اقدر الومهم، لان شفت اشخاص نقدر نقول ما عندهم ذمة، مثلا مبرمجين معينين يقول لك والله انا بخلي السولوشن مالي وخله هو يتوهق عقب، هاي مشكلته يتعامل مع البرودكشن، يداوم انصاص الليالي ولا يداوم الفير، هاي على كيفه، بس هاي وظيفته، اهم شيء يطلع من يدي السولوشن وقدام المانجمنت انا سلمت اللي عليه. لكن هذه المشكلة مثل ما قلت بدأت تصير إعاقة حق الشركات، لأن عندنا two different teams، فريقين عندهم أجندز مختلفة تماماً. واحد يقول لك أنا مسؤولتي أسلم الملفات، أسلم السولوشن مالي. واحد يقول لك أنا والله يعني وظيفتي شغل الشغل أن أتأكد أن السيستمز شغالة ما فيها أي مشاكل. الحين في عندنا شغلة جديدة يسمونها الديفوبس. طبعاً شغلة مو بوايد حديثة، لكن المجتمع الحين بدأ يوعى عليها زيادة. والفكرة من الديفوبس اللي هي تعتبر Development Operations، كأنك تبي تصلح بين هاي القومين، تبي تقول ان الحين خلاص يا جماعة خلينا نصير أصدقاء. وهو الفكرة من سالفة الديفوبس أفكار معينة، تطبيقات معينة، وبرامج معينة، إنزين، فلسفة معينة بعد المعلومية، تخلي هذين two different teams، هذين الفريقين يشتغلون خلينا نقول بهارموني، بتناغم. يعني مثلا من الأمور اللي تسهل العملية، في السابق الديفلوبر لازم يقعد ساعات مع الاوبريشنز ويقول لهم اوكي ركب الفايل هني، سوي سيستم هني سيت اب، ركب ذي، الحين طق مثلا ستارت على اساس يشتغل السيستم. الحين هاي الحكي كله ما يتطبق في عالم الديفوبس. في عالم الديفوبس المسؤوليات وايد واضحه، المبرمج ما عليه الا يسلم الكود ويسيف الكود في شغله يسمونها الجيت ريبوزيتوري، اللي هو كنا مستودع حق السورس كود، مستودع حق الشفره مالت المصدر. هذه مسؤوليه الديفلوبر، ما يسوي ولا شيء غير، يسلم الكود ماله ويتوكل. والاشخاص اللي موجودين في الاوبريشنز نفسهم ما يستلمون الملفات اللي مالت السولوشنز من الديفلوبرز الحين نفس قبل، يستلمونها من سيستم يسمونه CI/CD سيستم، Continuous Integration / Continuous Deployment. والفكره من ذي السيستم اللي كنا يربط بين هذين الفريقين، ان انت من تحط الكود السيستم نفسه قاعد يسوي compilation او يجمع البرنامج، يعني ياخذ الكود بوضعيته بشكل اللي هو على شفرة المصدر ويخليه كهيئة برنامج، وبعدين البرنامج دي يصير له سيت اب في الانفايرمنتس، في هذه البيئات اللي سواء بيئة التجربة اليو اي اللي يسمونها اليو اي تي او اليوزر اكسبتنس تيستينج انفايرمنت او تيست انفايرمنت، وحتى يقدر يخلي الكود في البيئة الحقيقية اللي يسمونها البرودكشن انفايرمنت اللي صدق اليوزرز يستعملونها. فشنو الشيء الجميل؟ انه ما عندنا الحين يعني مثل ما نقول مانوال انتراكشن، اشياء يدويه قاعده تصير بين الفريقين. الفريقين في بينهم واحد يصلح بينهم، واحد يسلم الكود يخلص اشغاله، والسيستم اللي في النص اللي قلنا CI/CD بايبلاين قاعد يسوي كومبيليشن حق الكود، يتاكد ان الكود ما في مشاكل، ما في اي مشاكل تقنيه، مشاكل لها علاقه بالامان السيبراني مثلا. ولان امورك تمام يقوم يعطيك الفاينل ديليفربلز، الباكجز النهائيه اللي اليوزر اللي في الاوبريشن يقدر يسوي لها انستول، واذا مو اوكي يقدر يسوي رول باك مثلا. وهاي العمليه وايد سلسه. بس اللي بقوله لكم قبل لا اختم هاي الحلقه هو مو موضوع برامج فقط، هو موضوع ثقافه
وموضوع برامج اللي تحقق لنا هذا التناغم اللي نسميه ديفوبس. زين، فاذا شفت رابعك يتهاوشون المبرمجين مع ربعنا مال الاوبريشنز، قول لهم ترى في حل، بس لازم كلنا نتفق. اشوفكم للحلقه الجايه.